عاش حبيبي. يعني مش بس درجات بتناش كمان. هو ده عاش. مبروك يا سامي. عاش عاش سامي. عاش شباب. عاش شباب. ايوه بقى هو ده. عاش هو ده. هو ده. عاش شباب. هو ده. عاش شباب. هو ده. يا سلام عليكم. ايوه بقى اديله. هو ده 50. يلا بينا. هو ده. بص في ناس بتقول بام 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 بقى وبتاع. هو خلاص خلاص. مفيش كتاب ولا اي حاجه. مفيش قرايه خلاص. بص العيال يا ابني. بص الناس. بقول لك ايه اللي هي الجلعه. ايوه دي شكلها تعبت يا جماعه ولا ايه؟ ايه الاخبار؟ انت نمت؟ خلاص اوعى تنام في الطريق. منورين يا شباب. عاملين ايه؟ سامع جميل. حبيبي حبيبي. صباح الورد. صباح الفل. منورين يا شباب. يا هلا يا هلا. ايوه ايوه منورين. ايه الاخبار؟ اوعى تكونوا تعبتوا. اوعى. هما بيقولوا لي. اشيكوا. اوبا بقى. اوبا مصطفى. ايوه ايوه يا سيدي. عاش يا شباب. ايه الاخبار؟ منورين. هنستناكم في المعرض ان شاء الله باذن الله. ماشي. هو كتاب اسمه ايه بس؟ انا كتاب اسمه ايه؟ يا ولد يا ولد يا ولد. محمود يلا يلا يا شباب. يلا يا شباب. حد يبدا معاه. يلا يلا يا جماعه هنتحرك تاني. هنبدا نتحرك تاني. يلا يا جماعة. استنى بقى نشوف. ايوه لا هي عادي بتشوف المحشة دي. ايه دي صاحبة الدار. ايوه بقى يلا يا شباب. عاش اديله. هو ده. ايه الجمال ده؟ هو ده. عاش. اوب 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 اوب. اوعى بقى الاخضر حبيبي. هنروح بسندي عشان نفطر يا جماعه. هنروح بسندي دلوقتي. رايحين نفطر. يلا ها يلا بينا. عاش. هو ده هو ده الكلام. كباتن مصر. عاش قوي. هو ده. يلا ايه الاخبار؟ تعبت ولا ايه؟ معلش معلش معلش. ده بقى لنا عشان بقى لنا كتير يا جماعه. ايوه عشان بقى لنا كتير ما نزلناش. بس يا جماعه هي عامله زي الجيم. هي مره واحده وخلاص يعني. اول مره وبعدين يلا بينا. انا بقالي شهر ما رحتش الجيم حتى فالموضوع كده خلاص. نرجع بقى الجيم. ايوه بقى نورنا النهارده. ايه الحلاوه دي؟ ايه الحلاوه دي؟ صباح الورد. يا سلام عليك. يا سلام يا سلام. يلا بينا وهنشوفكم في اللايف اللي بعديه على طول في عند بشندي. يلا يا جماعه عند بشندي. ومحمود النهارده ماسك التصوير يا جماعه. تصوير والله. وشايفين وطالع عينه. اه ولسه حالق شعره عشان التربيه العسكريه. ايوه الحمد لله. يلا بينا يلا بينا.